تعاملنا مع كل العروض بمسؤولية وإيجابية بهدف الوصول إلى أهدافنا من وقف الحرب. وقد تسلمنا قبل يومين مقترحا من الإخوة الوسطاء في مصر وقطر، تعاملنا معه بإيجابية ووافقنا عليه، ونأمل ألا يعطله الاحتلال أو أن يجهض جهود الوسطاء. ثم استجبنا لاحقا لمقترح الإخوة المصريين بتشكيل لجنة إسناد مجتمعي لإدارة قطاع غزة تتحمل مسؤولية القطاع كاملا في كل المجالات، وتتشكل من شخصيات وطنية مستقلة، وأن يتسلموا عملهم بدءا من لحظة الاتفاق لنقطع الطريق أمام أي دعاية يمارسها العدو. ولقد وصلنا إلى مراحل متقدمة في هذه الحوارات، وقدمنا مع عدد من الإخوة في القوى والفصائل الفلسطينية للأشقاء في مصر مجموعة من الأسماء لتكون هي نواة التي تحمل هذه لجنة الإسناد المجتمعي من أشخاص مستقلين ومهنيين وخبراء لإتمام عملية التشكيل. وإننا نأمل من الأشقاء في مصر أن يتمكنوا من الإسراع في تشكيلها بعدما أخذوا تفويضا ودعما عربيا وإسلاميا لها. ونقول بصراحة لمن يراهن أن حماس وفصائل المقاومة يمكن أن تتخلى عن مسؤولياتها وتسلم شعبنا وأهلنا لمصير مجهول يتحكم فيه الاحتلال وفق ما يريد، نقول لهم أنتم واهمون. هيهات أن نقبل لشعبنا الذلة والمهانة، فلا تهجير ولا ترحيل. أما سلاح المقاومة فهو خط أحمر، وهو مرتبط بوجود الاحتلال وقيام الدولة الفلسطينية المستقلة. فإذا ما زال الاحتلال يبقى سلاحا للشعب والدولة يحمي مقدراته وحقوقه.